اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وعلى الذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك، يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين ويا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا